بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرئيس رجب طيب أردوغان متحديا لوب الفائدة في تركيا بدأ ينهار ويتداعى. أكد الرئيس التركي رجب طيب أردوغان السبت أن لوبيات الفائدة في تركيا بدأت تنهار وتتداعى، مشددا بالقول: نحن في طريقنا لخفض معدلات الفائدة لتصبح مكونة من خانة واحدة. كلام أردوغان جاء في كلمة ألقاها خلال مشاركته في اجتماع لعدد من المنظمات غير الحكومية وممثلي الصناعة وغيرها من القطاعات في ولاية مالاطيا وسط تركيا. وأضاف أردوغان قائلا إن المصارف الخاصة بدأت هي الأخرى بخفض معدلات الفائدة، مضيفا: ورغم ما يردده الاقتصاديون المتحدثون باسم لوبيات الفائدة، فإن تركيا تحقق نموا كل عام بنسبة 5.5%. وأمس أول الخميس كان البنك المركزي التركي قد أعلن تخفيض سعر الفائدة 150 نقطة أساس على عمليات إعادة الشراء الريبو لأجل أسبوع، ليصبح 10.5 بدلا من 12. وشدد أردوغان في كلمته أنه لا يوجد تمييز وفصل في فهمنا للسياسة، لا يوجد إقصاء لأحد بسبب آرائه السياسية أو بسبب معتقداته، وكل فرد من 85 مليون تركي هو شقيقنا الحقيقي. كما أكد أن حزب العدالة والتنمية الحاكم حقق لتركيا نجاحات وإنجازات لا مثيل لها في كل مجال، بداية من محاربة الإرهاب إلى الصناعات الدفاعية، ومن التجارة الخارجية إلى المساعدات الاجتماعية. وشدد أردوغان كذلك أن حكومة العدالة والتنمية تحافظ بقوة على إرادتها في الإصلاح، ولا أحد يستطيع أن ينافسها بتحقيق إصلاحات جديدة، لافتا إلى أن تركيا عاشت في ظل حزب العدالة والتنمية أكبر تحول ديمقراطي في التاريخ. واستطرد أردوغان قائلا: النجاح في برنامجنا الاقتصادي هو الذي سيحمي بلدنا من آثار الأزمة الاقتصادية العالمية ويمكنها من التقدم بسرعة نحو أهدافها لنرفع من شأنها إلى قمة العالم، وهذا هدف ولم نتنازل عنه. وختم أردوغان قائلا: لن نسمح بالتأكيد لحدوث أي انقسام أو استقطاب في صفوف شعبنا الذي له كتاب واحد وقبلة واحدة ونبي واحد وأذان واحد، وسيتم دحر أي دعوات للتحريض على أساس الهوية أو العرق. بذلك متابعينا الأعزاء نكون قد وصلنا معكم إلى هذه التصريحات القوية من الرئيس رجب طيب أردوغان، والتي تحدى فيها لوب الفائدة في تركيا وقال أنه بدأ ينهار ويتداعى. نسأل الله عز وجل لتركيا التوفيق والسداد. متابعينا الأعزاء، في الختام لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.